ايه ده يا نمر؟ في ايه يا نمر؟ انت عايز مني ايه؟ ابعد عني يا نمر. النمر بتاع الغابة بقى متوحش وعايز ياكلني، انا لازم اقول للاسد. ايه ده هما جايين يجروا ورايا كده ليه؟ ده عايزين ياكلوني فعلا، انا اروح بسرعة للاسد. ايه ده صحيح يا نمر اللي انا سمعته؟ انت بقيت متوحش وعايز تاكل حيوانات الغابة؟ ايوه يا اسد، انا من بعد النهارده هعمل كل اللي انا عايزه وهاكل كل الحيوانات اللي انا عايزه اكلها. مش بس كده، انا بقيت قوي، حتى بقيت اقوى منك واقدر اكلك انت كمان. كده؟ طيب تعالى وريني بقى بقيت قوي ازاي، وانت لازم تخرج من الغابة حالا. معقوله الاسد عملوا معايا ده؟ يطردني انا من الغابه؟ انا نمر الغابه قوي يطردني؟ ايه يعني اما اكل شويه حيوانات؟ انا مش هسكت ابدا على اللي حصل ده. ايه ده؟ ايه اللي بيلمع هناك قوي ده؟ ده شكله تاج ده ولا ايه؟ اما اروح اشوف ايه حكايته. ايه ده؟ لا، الحقوني، انا لبست التاج، ايه اللي حصل لي؟ ايه ده؟ لا، ايه ده؟ انا بقيت وحش ولا ايه؟ انا اتحولت؟ التاج ده حولني لوحش؟ مش معقول، انا حصل لي كده ازاي؟ طالما انا بقيت وحش قوي كده لازم ارجع الغابة واخد حقي. ايوه، لازم اخد حقي من الاسد ومن اولاده، وابقى انا ملك الغابة. هناك ولاد اهو، هروح اخد منهم حقي، ولازم اقتلهم بسرعة. يا ترى ايه اللي هيحصل لنمور؟ هو صحيح غلطان، بس انا صعبان عليا قوي ومش عارف هيبات فين بعد ما بابا طرده من الغابة. ايوه وصعبان عليا انا كمان، بس هو اكيد بعد شوية هيعرف غلطه وهيجي يعتذر من بابا ويرجع تاني الغابة. يا ريت يحصل كده فعلا. قال صعبان عليكوا؟ قال لا وكمان اعتذر؟ ماشي، طب انا هعرفكوا انتوا وابوكوا الاسد. ايه ده؟ ايه اللي واقف هناك ده وحش، اجري بسرعة، الوحش هيلحقنا وهياكلنا. يا خبر يا خبر، الوحش ده جه منين وازاي دخل الغابة؟ ده كده ممكن ياكلنا كلنا، احنا لازم نروح نقول للبابا بسرعة على الوحش ده. تعال نستخبى هنا بسرعة قبل ما يلحقنا. انتوا رحتوا فين يا اسود يا صغيرة؟ انتوا فاكرين ان انتوا هتوهوا مني؟ لا ابدا، ده انا لازم الاقيكوا واكلكوا دلوقتي عشان اعلم ابوكم الادب. اكيد انتوا مستخبيين هنا، انا هشوف. ايوه انتوا هنا واخيرا لقيتكوا، تعالوا بقى يا حلوين. احنا مش هينفع كده، احنا لازم نتصرف بذكاء عشان ما يقدرش يمسكنا. ايوه امسك الحبل ده، احنا لازم نوقعه عشان نمسكه، عشان احنا لو قعدنا نجري كده هيلحقنا وهيمسكنا. ايوه هو وقع اخيرا. ايه ده انتوا ازاي تعملوا كده؟ انتوا ازاي توقعوني؟ انا والله ما هسكت لكم ابدا، ولازم اكلكم حالا. يا اسود يا وحشة انتوا. الاسود دي ذكية، انا لازم اتعامل معاهم صح عشان اقدر امسكهم واكلهم. بالراحة بقى كده، عشان ايه لازم امسك. ايه ده شايف الصخور دي؟ يلا تعالى بسرعة بقى نرميها عليه عشان يقع ومعادش يجري ورانا تاني. خد في دماغك، خد في دماغك، خد. ايوه. ايه ده ايه اللي انتوا بتعملوه ده؟ انتوا هتعوروني بالصخور. لا كده ما عادش ينفع، انا لازم اقضي عليهم بسرعة، دول بهدلوني خالص. ايوه انا لازم اقضي عليهم بالحيلة والذكاء. انا هقول لهم ان انا تعبان، واول ما يقربوا هصطادهم على طول. ايوه كده، الحقوني، حد يلحقني، انا تعبان خالص، الحقوني، انا مش قادرة اقف. سامع الصوت ده؟ ايوه سامع، ده تقريبا الوحش. تقريبا احنا خبطناه بالطوب جامد واتعور ولا ايه؟ وممكن يكون مفيش فيه حاجة وبيعمل خدعة عشان يقبض علينا ويمسكنا. ايوه عندك حق، بس هو ممكن فعلا يكون تعبان واحنا نسيبه ويفضل ضميرنا يأنبنا. احنا نروح نشوفه بسرعة بالراحة وناخد احتياطاتنا. الحقوني، انا بموت، الحقوني يا وحش، مالك؟ في ايه؟ خير؟ ايه اللي حصل؟ انت اتعورت ولا ايه؟ لا يا حلوين، ما اتعورتش، واخيرا قدرت امسكه، ده انا هعمل عليكم احلى شوي النهارده، ولازم اكلكم مره واحده. انت وحش مخادع، واكيد بابا هيجي وهينتقم منك. ما تقلقوش يا اصحابي، انا هنا من بدري ومتابع كل حاجه. انا هقرقد لكم الشبكه دي وههرب بسرعه قبل ما الوحش يجي. ما تقلقوش هتخرجوا اهو. شكرا جدا يا ارنوب، يلا ارقدها بسرعه قبل ما يجي عشان تهرب قبل ما يجي قبل ما يمسكك. احنا مش عارفين نشكرك ازاي.
اهو خلاص الشباك اتقطعت اهي. يلا اخرج بقى بسرعة. انا جيت يا كوزين وجهزت كل حاجة. ايه ده؟ ايه اللي بيحصل ده؟ انتوا خرجتوا ازاي؟ انتوا ازاي قطعتوا الشبكة كده؟ لا مش معقول. ايوه احنا خرجنا وهنقضي عليك حالا، احنا لازم ننتقم منك ولازم انت اللي تشوي على النار دي. ايه ده؟ لا سيبوني، وقعتوا التاج يا اسود يا وحشين، التاج وقع. لا انا هرجع نمور تاني. حبايبي الحلوين، لو عايزين تعرفوا ايه اللي حصل لنمور بعد كده اشتركوا في القناة.